أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك. ما شاء الله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله. ما وعملي وصوتي أحسنت واجبك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ألم
وأحسن الجزاء. الحجاب. اللهم زد فتح. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر. الله يبارك في الأستاذ، الله يبارك. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله